نقول لهم في الامان. هاو شاعل شاعل. نحيت الطبلية ولا ما نعرفش ناخذ لا طبليه. طبليه تاع Thermomix. الناس اللي مازالت ما شريتش Thermomix، Thermomix راهو le 20 fois sans frais ومازال، راهو مازال 20 fois sans frais، راهو حتى le 10. ما تخليوش دقيقة الاخر. تهبلي بنت بلادي، عايشك يا ماما، merci beaucoup. البنات اللي تاع الفيسبوك قصيت ال live لما قلت لكم في الامان، انا زدت حليت. toute façon ال live راهو كان ناقص خلاص، هاني عاودته لكم. la recette دوك نحطها لكم مع les résultats finaux. ساهل مال، اللي ما دارش الغرايف هذا مابقاش يدير غرايف في حياته. اسهل حاجة 3 كيسان تاع سميد و4 كيسان ماء، خميره وملح وسكر، ميكسيهم برك خليهم يطلعوا في ال mixeur. كعبه واحدة بنت بلادي، عايشك ما حماش تدهنوا. اختي منين شريتي Thermomix؟ عند منى Thermomix، منى Thermomix conseillère كيما يعني هي ديما تقولي ما عادش تقولي دوغا la meilleure conseillère. Merci يا راني اختي partagez. عاد قالت لي ما عادش تقولي la meilleure conseillère، قالت لي الاخرين يديروا لنا، بصح هي Thermomix هما اللي در يعني officiel، هما اللي قالوا، هما اللي حطوها conseillère numéro 1 في فرنسا. تسمى ماهيش هي ولا حنا اللي نقولوا، راهي vraiment la meilleure. يعني كل واحد فينا الاول والثاني والثالث والرابع، كل في مهما حاجة كاين، كل واحد مجتهد راح يكون الاجتهاد تاعو يهضر عليه. هي راهي تسوي فيكم للاخر. كاين ناس حتى ما شراوش من عندها خلاه le Thermomix وعيطوا لها تكونسييهم وتوري لهم. كاينين اللي خافوا منه يشريوه ما عرفوش كيف يوتيليزيوه. هو اسهل حاجة هي ال Thermomix، راهو vraiment Thermomix affaire البنات، والله affaire. ما تخليوش دقيقة الاخرى حتى le 10. راهم جابوا ال noir، راني كومونديت ال noir دوك يجيني السمانه الجاية، يعود عندي الابيض ولك نزوزهم زوز. الغرايف يما العزيزة على الغرايف خليها تحمر شوي. جاوني يهبلوا يهبلوا يهبلوا، جاوني vraiment rien à dire. واش درتي؟ درت غرايف ودرت مرقه جريوات. دوك نحط لكم مرقه تاع جريوات على نامبا لان رانيا قول لهم على يما كيف كانت ديرها مرقه جريوات، نحسم وراها صوابعنا. اي اختي معانا هنا راني في تيك توك وسي رانيا، راني اختي ما عندهاش تيك توك je pense. هنا خاطينا تيك توك، تيك توك حاجة جديدة عليا وناس تيك توك راني كيما فيسبوك انستغرام تيك توك كيف كيف، sauf le تيك توك يعني je me sens plus à l'aise، يعني y aura plus de partage، يعني vraiment كاين حوايج ياسر on يعني سولاجيو فيه تيك توك، يعني لاشيو رواحنا شوية c'est ça، مش لاشيو رواحنا، يعني vraiment تعود تحسي روحك شغل مع ناس معاك صحاباتك intimes. Donc voilà تيك توك c'est beaucoup plus يعني pour se soulager. Mais quand même راني لا نلعب لا احكام لا نطلع لا والو. كنت تجيني اختي وخويا درك يطلعينا ما نطلعهمش، بارزة نطلعها يما نطلعها كنت تجي يما كنت عود دير لي live ترقدكم الكل داخل قعدكم الكل في دياركم. حاولتها ما حبتش. يما كنت عود دير لي live كي تجيني يما هنا البنات في فرنسا نروح نخدم نروح نلقى داري معمره بصحاباتي، صحاباتي جيراني يموتوا عليها تكتب بالضحك يما غير فسخه ضحك نية تهدر بنيتها. Please وصفة هذا وين جيت الوصفة 3 كيسان دقيق extra fin، الكيسان تاع 120 هادو يهزوا لي 120 غرام. كاس normal تكيلي بيه، حبيتي ديري شوية ديري فنجان، حبيتي ديري ياسر ديري كاس كبير، انت واش حابة la quantité تاعك. المهم في 3 كيسان تاع ما extra fin، انا نخدم غير بال fin باش يجيوك خفاف، ديري فيهم 4 كيسان تاع ما. La quantité هادية تاع الكاس هذا درت فيها 2 مغارف خميره كبار، والمغارف ماهمش كبار ياسر راهم متوسطين. Donc شبهها مقلوبة ها الساعة، الساعة مش مقلوبة انتم تشوفوا فيها كلش، معليش هي تشوفوها تما direct هك. Donc حطيت فيها تحبوا تحطوا مغرف ونص كان خميرتكم ملاحة حطوا قدها سكر، قد الخميره قد السكر. راني نعاود لهم هما خاطر ما درك ونجاو، كون نقول لي واحدة اخرى عاودي ما نعاودش، بس دوك نكتبها لكم بعد la recette وهي مكتوبة déjà. Donc وبخي الملح حاشاكم مغرف صغيرة، نتوما تملحوا حسب الملح تاعكم، كاين اللي ملحة يقر وكاين اللي ما يقرش، درك حتى انواع الملح عاد كلش بركة ترفعت يا لطيف، عاد حتى هو الملح فيه ربع بس لازم من يسمع. انا الملح تاعي نزيد واش نزيد واش بقى لي مسوس، بدلت la marque هاو ça va ça va. Donc voilà، هذه هي الغرايف، مكساها، انا مكسيتها في ال Thermomix. لكن ما عندكش Thermomix، bras mixeur وخلاها تطلع في تمتم، تطلع لك بركه. ça dépend، ما نجمش نعطيك الوقت قد قد، انت وخميرتك انت ولا la température تاع كوزينتك ولا البلاصة اللي قاعدة تسخن لك فيها la pâte. الماء دافي، ما هو بارد ما هو سخون، ما ديروش ما سخون وما ديروش ما بارد، دافي entre deux. Voilà بركة، هي حكاية الغرايف. غرايف ما دقيق وفارينه وما هاي، حط نقول دقيق وفارينه وما دقيق وخميره وما ملح بنوبيه. ما نديرش levure chimique، ما نديرش خميره الكسرة البنات، خميره الكسره. الغرايف راهم جاو، واش نقول لكم؟ ها ما هضروا هما، نقولوا لكم، هما يقولوا لكم، انا ما نهدرش يا اخي، ديما حاجتي اللي تهدر، انا ما نقولش. راهم متقوبين، تشوفوا القعره من اللورا، ها من قدام ومن اللورا، خفاف ريشه. ها دوك من بعد نعسلهم وندير لهم الزبدة وتشوفوهم، ندير لهم شلاغم وقندوره، لبسهم قندوره الفتله من بعد ونحط لكم ومحزمه، نجبد لكم ال service اللي مزينة بيه ونحط فيه. واش نقول لك، مش غرايف الياس، ما يوليوش غرايف بقلاوه. والله الغرايف هذوما مرة درت بهم بقل واحد، حشيتهم بال pistache واللوز، حطيت دريت فيهم شوية سكر وشويه واحد في رمضان درتهم اقل من نك، درتها حشيتهم، درت سكر، فنجان تاع سكر، 4 فناجل تاع لوز وشوية pistache مدقدقين بركه، مش مكسرين ولا ملحيين، غير مدقدقين، محمرتهم ومدقدقين، وشوية قرفه وشوية زهر، شوية خلاع، ودرتهم كيما هك وعملت هك، لصقتها كيما هك، تلصق هي تلصقها، وقليتهم ومن بعد خرجتهم طول، حطيتهم في العسل وزينتهم بال pistache، جاتني تهبل. مرة كيما كوسي درتها بال fromage salé، درتها بالفرماج وقفلتها، ما قليتهمش، دهنتها بشوية زبدة وحطيتها في ال four، حمارت، جات تقروش من برا، وكي تحلاها هك معمر بالفرماج. تحبوا تحطوا لها une tranche de jambon حلال، de dinde حلال، وفوقها الفرماج كيف كيف وديراها، تجيك متهبل. دوك ندير لكم بعد، لا كان قعد لي راح نديها معايا ماكابيل، لا كان قعد لي دوك ندير لكم بعد recettes salé sucré. شوفوني باك les astuces دوك نديرهم في التيك توك، دوك نحطهم هنا في التيك توك، دوك نحط لكم des astuces يهبلوا، نعود ندير لكم chaque reel فيها reel l'astuce du jour، astuce du jour. كيف ما صلحوش غريف جاو يهبلوا، الاولى ما صلحتليش جاتني ثقيلة، زدتها الماء جات ملاح، كيكة ملاحة يعني، جاتني شوية ثقيلة برك. من الاخرين مش هما شبيكي مش مغرايف، قلت لي في الهواء هادوما ما صلحوش يا اختي. يعني واش تاع التيك توك نشكر فيكم، حط نتوما حتنوضوا لي باش نفرك تاع réseau اخر. انا وين نروح؟ انا وين نروح؟ وين حنروح؟ وين حنهج؟ وريني اختي عايشه كي درتي عملية عاكرشك. بنتي درت la sleeve، انا نقصت في l'estomac. هادو قطايف تاع سوريا يا اختي، انا ما نقولهمش قطايف تاع سوريا، قطايف تاع سوريا انا نعرفهم وشفتهم وعم بالي كيف يحشيهم وكيف يقليوهم وكيف يعسلوهم، ça n'a rien à voir. هادي c'est une autre recette تشبه، والفكرة جاية من تم. انا نديو les recettes وشي هما، انا نديو منه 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 ون partager ونديرو، وانت تخرجي تيعك انت حاجتك وديري حاجتك انتيا. هادوهم كيما القندوره، قندوره فتله داروا منها الدنيا كل، داروا منها العجب، يخرجوا ساعات يطولوا من ساعات يقصروا من ساعات، وهي واش قندوره فتله، les modèles تتبدل. مين جابها؟ جابها من قندوره تاع بكري تاع فتله، كيما هاك les recettes aussi. كسكسي بكري كان كاين كسكسي royal وكسكسي باللوز وكسكسي كاين كسكسي برك وفريت بالخضره و légumes de saison. وقت الفول نحطو فيه الفول، وقت البسباس نحطو فيه البسباس، وقت الكسكسي كان légumes de saison نحطوه. من تجي la saison نديرو كسكسي تاع la saison. وبكري حنا في عنابه ابيض، كسكسي تاع ابيض تاع يما يا البنات، يا يما كنت داير لكم يما live، اي قريب تجي يما دوك نقولها تحلي لي live هنا، ما نوريش وجهها بس تهضر لكم وتوري لكم الطياب تاعها، طيابها مش normal، طيابها مش normal. يعطيك الف صحة وعافيه، شهي وبصحتك، يعيشك اختي merci beaucoup. لا مليح والله، غير جاو يهبلوا، جاو vraiment شهيو. ها واخدي هادوما غريف. يقردوا فيه من الناس. قلت لك مش مليح. شوفوا الكرة تطلع على ورا، شوف شوفي وجهك، ها شوف الله يبارك. ها واخدي واش تزيديهم تخافي عليهم، هذاك تزيديهم. واش حنقول؟ كان درتي غرايف خير من هك. هبدا حوحو يشكر راني activit mode حوحو. اللي دير غرايف خير مني تجي تقابلني، يعني نطلعها، jamais نطلع live نطلعها. اللي دير غرايف تقابلني بيهم درك. وين حطيت المغرب؟ اللي دير غرايف خير مني، خير من هادوما، تقابلني بيهم درك. مرقة جريوات، وصفة مرقة جريوات فيها وصفة واخدي فيها الجريوات والماء. شوفوا رحيت بصلة في الترموميكس ولا قطعاها غير بصلة ما فيهاش توم البنات. الغرايفة جريوات ما فيهاش التوم البنات. بصلة برك قليتها بالزيت، قليتها مليح، بعد مرقتها بكاس ماء، كاس واحد ماء، وصبيت الجريوات. قطعاها كيما تحب انتي، صغيرة كبيرة. دوك نوريك انا تاعي انا جات تهبل. هزت الغلوه تمتم، سيبت على روحها، عرقت على روحها. عندكم تزيدوا الماء، الجريوات يتسيب الماء، ما تزيدوهاش الماء. طابت في عرقها، الكاس هذاك اللي حطيته هو عرقها، عرقت على بعضها حتى طابت même pas 10 minutes، والله même pas 10 minutes ما وصلتهمش. كنت معاكم live الاول هذا اللي قبل هذا، لا خاطر اللي قبل هذا اللي قبله برك. mode حوحو هادوك ن activer mode حوحو ولا تفهموا حتى شي. هاي اختي قالت العروسة شكون يشكرها، قال لك ما يندب لي غير ضفري وما يبكي لي غير شفري. انا ثم انا، après moi c'est la fin du monde. قال لها بابا ربي يرحمه كلمة كنا نقولوا شبيه، قلنا كيما كي يموت هو تفنى الدنيا على الاخر، صح فنات عليه الدنيا هو، صح اللي يموت تفنى عليه دنيته، ربي يرحمه. donc voilà اعطينا شوية، اروح عند مال كابيل نعطيكم ياسر مش شويه، ديك مديتها كلتو ناكلوها انا ومال كابيل اللي يجي ياكل. مرحبا بيكم. هاي جبدنا عبابه، ان شاء الله يجي لها صدقه عبابه. دوك نحط لكم l'adresse، نحط لكم دي حتى هنا، دوك نحط لكم l'adresse، نحط لكم l'adresse، نحط لكم الدنيا الكل. كان كي معانا ميل كابيل حطي لنا l'adresse، دوك ن épingler ها، بصح ما باليش كيف ي épingler و انا، دوك يوريو لي البنات. سلم قطر يحلي ايامك ان شاء الله. merci beaucoup، انتي الحلوة وكلامك حلو. merci beaucoup، يكتر خيرك، يعطيك الصحه، يعيشك. ملاح ربي يبارك. لا والله غير ملاح ملاح، صح صح مسخر وحاجه ملاحة ملاح، نمدح ربي بس حاجة ملاحة ملاحة ما نكذبوش. ولا واش قلتوا بنت على الفيسبوك؟ البنات جاو حباباتي تعليقي مقلة هادي منين شريتها يا اختي؟ شريتها والله من وش اسمه، من Auchan، عندها عمرها وسنين. هادي حليت بها داري، هي داري الاولى مش حتى الثاني، عمرها وسنين. انا قريبجي نموت عليهم، نصحفظ بهم خلاص، نموت على قريبجي. عندي قريبجي، عندي ال cadeau اللي دارته لي سلفتي في عرسي الاول، سلفتي من الراجل الاول عنده 24 ولا 25. برمه بالكسكاس مخبيتها لدار ونطيب فيها، مش مخبيتها. عندي حوايج انا اللي حليت بيهم داري الاولى، قعدوا يتبعوا فيها مصحفظه بيهم. هذه ها حتى كي نحكها ما تحكش مليح tellement دبغت. mais كي نقول لكم عندي حوايج شوفوا هادي نشفع لها اول ما جيت لفرنسا شريتها، شوفوا كيفاه ولات. هذا تنحى واحد وكلش، بس مصحفظه بها. هاي بكري من كارفور نشفع لها شريتها، هي و les moules تاع les tartelettes شريتهم مع بعضها. بصح نموت على حوايجي تاع الكوزينة نحبهم، حتى كي واحدة من صحاباتي كي نعطيها حاجة نبقى نعاود عليها رجعي حتى صحن تاع 50 سنتيم، ماهيش شح ولا حاجة، mais عندي هكا des حوايجي نحبهم، حوايجي تاع الكوزينة نحبهم. نسلف لك ذهبي ننساه. هذيك الخطرة رحت عند عايدة عليا مود اللي تعرفوها تاع les robes tunisiennes يهبلوا، نسيت حوايجي تاع الذهب parce que لبست لها les accessoires تاعها اللي جابتهم من دبي، نسيتهم عندها. اقسم لكم بالله شهرين مناقش تاع الذهب، السلسلة، المسايس، الخواتم، نحيت كلش باش لبست لها حوايجها. سناسل ثلاثة فوق بعضهم مش حتى واحد. كل مرة تقول يا بنتي حوايجك هذوك من الذهب انت خليتيهم نسيتيهم، انا ديتهم معايا للدار. نقول لها نجي الحانوت تجيب حانوت ما نقدرش نروح، بعد تديهم للدار. حتى كي غير نكتب رحت جبتهم. je m'en fous، mais vraiment je m'en fous، يعني لبسنا وشبعنا وكرهنا. بصح قرابجي ما كون يخشوا لي الدار انا يسكروا لي قرابجي ندير لكم كيما داير طروف، نخرج ندب ونسود، نخرج نقلب الدنيا. عقرابجي كون يخشوا يسرقوا لي قرابجي من الدار، اقسم بالله نتاح لكم ندير crise نهبل. قرابجي انا نهار نموت يتباعوا في المزاد العالمي، نموت عليهم. نموت عليه. هديه تشفى، هديه كون نقول لكم هذه حكايتها واش ما تمنونيش، واقسم بالله ما تمنوني. هديه واش نقول لك، واش نقول لكم. كي جيت انا خشيت عند، كي جيت لفرنسا وكي خشيت لداري الاولى، déjà l'ex تاعي قال لي عندها عمر وسنين، عندها حكايتها اكثر من 20 سنة هادي، بصح نستحفظ عليهم sans pitié حوايج. يا احلى طيابه في العالم. يا اختي، يا اختي، انت كي ما زدتيليش النعناع في جريواتك كي خلا كي ريتها اني نمن، انا تمتم اني نمنكم. مش تقولي قالت لي احلى طيابه في العالم، طيابه تاع حمام ولا طيابه تاع ماكله يا بنتي؟ من بعد تقولوا لي دوغا تفوخ ويحاسبه روحها. انا دروج قلتوا لي احلى طيابه في العالم. يا ولا غرايف ما حبوش يطيبوا البنات، انا ندير هما يزيدوا، انا ندير هما يزيدوا. ان شاء الله تطلع جريتكم ان شاء الله يا ربي، وينجح ولادكم وينوب عليكم بالزواز والدار والخدمة والبركة والحلال في الصوارد وفي الرزق وفي الصحة وفي كل شيء، ما حاجة تحبوها وتتمناوها، surtout في القراية. امين اجمعين، امين يا ربي. والله من قلبي اقسم بالله اني نيه صافية اختي، jamais عملت شر في واحد، كنت ندعي دعوه منها لربي، والله vraiment نيه صافية. Merci beaucoup en tout cas pour les fleurs. Merci, merci, merci. Mille merci les filles. اللهم امين امين ان شاء الله. اللي قال امين الكل ان شاء الله يا ربي، دعوه منها لربي يا ربي العزيز. هاي بركة العواشر والناس صايمه، يعني غدوه نصبح صايمه. انا تعملي الغرايف كيما جدة، انا قديمة خلاها اختي، انا قديمة قديمة ونحب غير حاجة بكري، في القنادر، في كلش، في كلش، في كلش، في الماكله، في القنادر، في la vaisselle، في القعده، في الهضره. انا تاع بكري، نحب حوايج بكري. الله يبارك، يبانوا خفاف ومش غير خفاف، ما يبانوش خلاص، مش خفاف. شوف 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 يا اختي، شوف القارة طلع لبرا، ها من قدام من قدام حتى لورا تنقم. شوف اخف منك ما كانش، ها شوف مقعورين من قدام لورا. ها فهيم فهيم، ما راجل قاعد تحط لي في ال fleurs فهيم، واش نفهمها درك انا كي راجل درك يجيب لي ال fleurs. حنا ما نديروش الحوايج هذوما فهيم. كتر خيرك يا بابا حنو، merci beaucoup les fleurs. ها les fleurs ما تمدش ال fleurs للمراة، مرت راجل مدهم المراة واحدة اخرى، مش ها مرت راجل. ما باليش كيف نفهمها درك انا un compliment. شو حكاية ال fleurs و les cœurs في التيك توك البنات؟ راهم من بقيله معمروا لي ال fleurs و les casquettes وشي كبير قاعدين يحطوا لي فيه في التيك توك، بس ما باليش ندير بيهم. est-ce que نروح نمدهم لناس اخرين، وهادوما الناس اللي مدوا لي في ال fleurs ان شاء الله يا ربي يجعلكم منورة، اللي شمكم يحبكم ان شاء الله. Merci beaucoup، يكتر خيركم و merci beaucoup. بس راني مشني فاهمه فيها كعبه، راني مشني مالفه بالتيك توك. En tout cas c'est très gentil، كتر خيركم. واني مشني من le genre طلابه اللي يجي يقول لكم حطوا لي وديروا لي. البنات راني خاطيني، راني un partage، c'est juste un petit partage entre nous. راهو خاطيني الطلبة المساسه وديروا لي، صح نحب تبارطاجيو لي، mais هذيك تعطيوني الحوايج وديك الكل، والله c'est très gentil. بس راني خاطي خلاه le genre، راني خدامه وشهاره وراجلي يخدم عليا والحمد لله يا ربي، وعندنا وراني هنا في les réseaux juste pour le plaisir، باش partage mon petit plaisir معاكم. ان شاء الله يلاقيني ربي بناس ملاح طيبين كيفكم. ان شاء الله يا ربي يعطيكم ما تتمناو، واللي عطاتني ورده ان شاء الله راني يمتها كل ورد. ان شاء الله يا ربي اللي عطاني cœur ان شاء الله يجعلوا رمانه من كل جهة مليانة ان شاء الله يا ربي، غير دعاوي الخير تجيكم من كل بلاصة. نحبكم في الله، بس راني ماني جاية لا طمع لا والو، لا في الفيسبوك لا في الانستغرام لا في الواحد. خدامه وشهاره ونبكر كل صباح ونجي عندي شهريتي، وراجلي انا يخدم شهريتي عندي من افريل ما مسيتها، ما شفتهاش، ما مسيتهاش، ما عباليش حتى قد كذا نخلص. يعني الحمد لله ميسوره الحال، ونخدم وندير في les publicités. يعني الحمد لله، يعني vraiment الحمد لله. Si je suis dans تيك توك راهو pour rien du tout. Y en a beaucoup même كي قاعدين يكتبوا جيتي تيك توك دوك دخلي سوارد، non c'est pas pour ça du tout du tout، c'est pas mon but، وما عندي aucun but، لا buzz لا سوارد لا حتى شي. Juste on partage un petit plaisir. نحب كوزينتي، نحب les bons plans بارطاجيهم معاكم، نحب قنادري، نحب هضره نهضروا نقصروا، ناس طيبة، ناس ما شاء الله، يعني vraiment ناس يكون عندها نيه صافية مع بعضانا. الباقي كل تاع الدنيا يقعد في الدنيا، ما كان حد شي. اللي كان عندهم bâtiment وعلاو داروا، وجا زلزال، جات حرب، هبط كلش، صبحوا في خبر كان. رانا vraiment ماذا بيا يعني نفكروا بعضنا غير بحاجه، كلمة طيبه، حاجة خير. اشهدوا لي بالحق، نحبش الدعايات ال politique وذاك الواحد كيما صرالي في ال début تاع الفيسبوك. الحمد لله يا ربي، كانت الخوض والمشاكل وقيل وقال، والناس تجيني تقول لي اخرج يا دوغا défendi على روحك. لا كان تشفاوه تاع الفيسبوك، اخرج. jamais défendيت على روحي. مين نخش ن défendi على روحي نجبد une planche، برمه وسكينتي ونوض نطيب. défendيت على روحي ب les recettes تيعي، بقشي، ب les bons plans، بتربيتي. هما البارح لقيتهم الدرك ياكلوا في وجوه بعضاهم ويكلاشيو في بعضاهم، بعثوا لي live تاعهم قاتلين بعضاهم، يسبوا في العيب، يطيحوا في الكلام، يهضروا في هدايا خاسره، يكلاشيو في بعضاهم. وانا شوفوا وين، شوفوا وين يا درك. الحمد لله يا ربي، ما زلت في كوزينتي، ما زلت في ثيابي، ما زلت في الناس اللي تحبني، ما زلت في الناس المتربيه، الناس ال classe، الناس ما شاء الله. البارح رحت نوكا collection، الله يبارك، الناس اللي جاوني كي وجوهكم هكا، كي وجوهكم. ناس جاتني déplaçات على جالي باش يجيو. هذيك واش اسمها عاد تقول لي حبسي ال live، j'ai rupture de stock دوغا، j'ai plus rien. هذه اللي تاع تلبسي فيهم توري فيهم للناس، نفضوا تباعوا. ارواحي lundi نجيب collection جديده. كلش تباع، ال stock اللي نخشوا نفرغوا. ما شاء الله، tellement محبة الناس وثقتهم فيا، jamais كذبت عليكم. وان شاء الله يا رب كل نهار نكذب عليكم وندي صوارد تاع publicité حرام يخرجوا لي في مرض في ولادي. jamais كذبت عليكم و jamais partagيت حاجة كذبه ولا une publicité يعني vraiment تاع كذب، ولا قاعدة نكتب بيكم باش نص les publicités مش قاعدة نخلص فيهم. كاين حوايج vraiment pour mon plaisir، نروح نشري حاجة par exemple تعجبني ن partagها. كاينين des publicités، ما نكذبوش على بعضنا. نخدم وفحله، وتعرفوا اختكم خدامه وفحله وفحله صح، بصح كاين حوايج vraiment c'est vraiment des partages. حابة تاكلي؟ كولي لي ما صلحتش، من بعد نعطيك لي صالح. هذيك ولا ديك نعطيه فيها البركه، هذيك تاع الصح. ها du beurre، du sucre، des calories plus des calories. Voilà البنات، هذه هي الدنيا ما فيها، هذه كلش، هادو مغرافي، هذه دنيتي، هذه حكاياتي، هذه بنتي. هيا انا نديرك في ال live. واش ما نوريهم؟ يعرفوك، شافوك في اسوء احوالك. نهار الكروفات هذاك ال live قاعدة نشوف supprimer، هكا قاعدة تهبلي، هكا تهبلي رواحي فيسبوك كيما نفح تفحلها. ربي يبارك فيك، نحبك من تونس. يحبك ربي وين بيا اختي من تونس، خير الناس. Merci beaucoup، en tout cas c'est très gentil. Voilà البنات، هذه هي الحكاية. سليمان قاعد يطاقي، سليمان يطاقي في صحابه. Moi j'ai un truc chaud, mais c'est froid. ها ميمي، واش حنقول لك؟ شوفوا الغرايف جات تهبل، شوفوا البنات، شوفوا جاو غرايف. واش نقول لكم؟ خليهم زيت يحمروا شويه. جاو غرايف يهبلوا يهبلوا يهبلوا. التربية والاخلاق ما شاء الله، يعطيك الصحة والخير والمزيد من النجاح. شفتي كيفاه؟ يعني vraiment وصلنا الوقت مراة ام ولاد 41 سنة جاها واحده، c'est un compliment، merci beaucoup اختي. بس شوفي الوقت اللي وصلنا له، يعني vraiment نشوفوا مراة تهدر normal عادي نقولوها متربيه واخلاق. يعني وصلنا الوقت، يا لطيف يا ربي، هي عادي دو عادي normal، normalement التربية والاخلاق حاجة عاديه، يعني vraiment اقل من العادي التربية والاخلاق. يعني vraiment tellement الناس اللي قاعدين يدوروا كارثة كارثة كارثه. ربي يهديهم وربي ولاد بلادنا الكل ومؤمنين الكل، حتى ماهمش من بلادنا زيادة فينا مؤمنين يقولوا لا إله إلا الله محمد رسول الله. منهم متحجبات ومنهم كلهم بنات صغار وكبار وأمات ولاد. إن شاء الله ربي يهديهم، وإن شاء الله يا ربي يزين عقولهم. هذه دعوة ملاحة، يزين لك عقلك، بس ربي كل عطانا عقل كيف كيف، كاين اللي مزينهولو وكاين مخليهولو خايب. الشيطان حي ما ماتش، ربي ينعلو يخزيه، ينعلو الشيطان ونبلو يدينا بالماء، parce que الشيطان ما يحبش الماء، ننعلوه ونخزيه وربي يهديه. Parce que vraiment c'est malheureux malheureux في les réseaux sociaux هادوما، شبكة التواصل الاجتماعي اسمها برك يكفي، التواصل الاجتماعي معمولة pour faire des belles rencontres، للتعارف، باش نتعرفوا على بعضانا. انا في بلاد وانتم في بلاد، عندي من ليبيا، من العراق، من دبي، من تونس، من سوريا، من فلسطين، ناس تبع فيها من كل بلاد وكل اجناس. نتعرفوا على بعضانا، معمولة للتعارف، pour partager des belles partages aussi. Soit des bons plans، كل واحدة تبارطاجي حاجة اللي تشبه لها، des recettes، des robes، قش دراري، حوايج، خدمه، حاجة ملاحه. حتى لو كان كلمة طيبة نبارطاجيوها مع بعضانا، نتعلموا مع بعضانا، حتى لو كان كلام، حتى الهضرة نتعلموها من بعضانا، ولا لا البنات؟ Au revoir. ماشي، merci beaucoup اختي عايشه، قالت لي تعطيني envie نشوفك. تعيشي حبيبتي، نعتيلي recette تاع فاد الهجال. فاد الهجال بنتي ما فيها شي، رنخي برك كاس في حمص وكاس فول، رنخيهم اليوم وغدوه، قطعي لهم غير البصل وربي كعبه طماطم ما فيهاش الثوم وسي، وحطيهم يطيب ويطيب ويطيب، وتقليهم هذوك البصل والطماطم بشوية زيت زيتون، وخليهم يطيبوا ويطيبوا ويطيبوا الفول والحمص حتى يتهباو. كي يطيبوا قطعي ليهم زوز كعبات بيضنجان وزوز كعبات وكعبه فلفل حلو وقرن حار، وطفي، خليهم يهزوا الغلوه، يطيب برك البيضنجان، طفي عليها. هذه هي فاد الهجال. يعني فاد الهجال هاك شوية ما يقولوهاش ياسر، يقولوها البلدية بكري هكا، ماتنا هكا وجداتنا الكبار يقولها المدموجه، يقولها المدموجه، بس شوية الهجاله شوية كلمة هكا وعندها معناتها. فاد الهجاله البنات عندها معناتها، معناتها قال لك بكري هكا يحكيوا الكبار، قال كانت بكري واحدة هجاله، هجاله ميت راجلها ولا مطلقه، تسمى اللي يموت راجلها ولا اللي مطلقها تسمى هجاله، ما عندهاش في حاله، ما عندهاش خلابة تعيش ولادها، مسكينه ربي اللي يعلم باها. كانت تلبس الملايه وتهز قفة هكا لتحت، ما تلبس والو من تحت، واللي تعدي على الخضار توري له هك فادها كما يقولوا هما، توري له باش يعطاها حاجة، تلم من حاجة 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 وتروح طيب بهم برمه، دير بهم هديه جا خرجاها اسمها فاد الهجاله، باش اللي عندك في الدار، باش كاين عندك في الدار كل طيبيه فيها، وسموها فاد الهجاله، وكان يعيطوا لها مدموجه. Voilà، هذه حكاية فاد الهجال، مع كل احتراماتي لكل هجاله، parce que هجاله c'est une femme soit divorcée soit راجلها ميت، ونعرفوها في عنابه، هذه حكايتها مع كل احتراماتي. نزيد نعاودها، مسكينه ها قدر لها ربي، ما ديرش الحرام الكبير، دير غير الخفيف بركة، توري عساده باش تروح توري كي توكل ولادها، هاوش حبيبه واش حدير. انا هك الكبار بكري احنا مالينا جداتي ويمك الكبار يعرفوها الحكاية تاعها كيما هك. زيدوا سقسيو ماتكم. مازال تاني انا نطيب، قلت لي مازالت العجين انا نطيب وهي تزيد تفيض. الله يبارك، ان شاء الله ربي يفيض عليكم الخير. نهاركم مربوح اليوم، نهاركم مربوح، ربح وبركة علينا كل، نزلت البركة. وشحال في عمرك؟ يا عمري واش نقول لك يا اختي، après-demain mon anniversaire، واش نقول لك على عمري؟ انا كون نخمم قداه مشيت نقول لك 71 سنة، 72 قداه عقب عمري، لكن عمري وقتها خلقت وقداه نعمل نهار ثلاث 41 سنة. وش هو انا نحن نحسبوا بال kilométrage، ما نحسبوش، نحسبوا قداه مشينا. مشيت كولي 74 ولا فوتي لهي. ماشية خويتكم ماشية. هذه غرايب جزائرية والحمد لله يا ربي. عيد ميلاد سعيد، merci beaucoup. باي كفاية انا غرايب ما جزائرية ومش جزائرية، تخشوا لي بالنميمة دركا ولينا في جزائرية ومش جزائرية قدي في العمر. واش حنديروا بنتي؟ عقبنا وطحنا وقفنا وبكينا ومسحنا والحمد لله، الحمد لله كيما أمة محمد الكل عليه الصلاة والسلام. خلقنا ربي وهن على وهن، ما خلقناش ربي باش نتمتعوا في الدنيا، اخي خلقنا باش نتعبوا ونعياو ونبكيو ونفرحوا ونرقدوا ونوضوا ونلبسوا، ونهار هك ونهار هك ونهار نمرضوا ونهار هك. هذه الدنيا، هذه الدنيا خير من برشا وعار من برشا. OK هذه نطيبها مع زوز، قولي زوزه انا كملناه مع بعضنا de A à Z. اني هنا واني في التيك توك اللي قاعدين تشوفوا فيا من ربي يبارك لنا في طاعته ان شاء الله. هذه هي دعوه الملاحة، اول خطره نسمعها الدعوة هذه، بس دعوه تهبل. هاني قلت لك les réseaux sociaux ساعات نتعلموا مع بعضنا حتى لو كان كلمة طيبة. قالت لك مادي واحدة في الفيسبوك ربي يبارك لنا في طاعته، ما شاء الله. راجلي عنابي يموتوا يموتوا عفاد الرجال عنابي، يموتوا على. من وين؟ عنابية. ربي يبارك لنا، امين. وصفة الغرايف، وصفة الغرايف يا محمد ما بيستون، دوك نكتبها لك. وصفة الغرايف حتى بروني دوك. وصفة الغرايف، وصفة الغرايف، وصفة الغرايف. live تاعك انا قلت لكم. نحيتينا من سطيف، تحياتنا من سطيف، خير الناس. اختي ولا خويا ولا قبالي ولابس costume. انت من عنابه 23. اهدر ولا نهدر اخويا؟ قول ولا نقول؟ باينه يعني هضرتي، باينة عنابيه ومن 23، خاطر ما كاين عنابه من 36 وكاين عنابه من 41 وكاين. انا راني عنابه من 23، بنت القاع والبع والخلخال مربع. الله يبارك. واش من بلاصة في عنابه؟ ها بدا هامدي نعطيك l'adresse يا اختي وتروحي اليوم كما داروها déjà كي كنت بكري في الاول، كي خرجت الفيسبوك بنيتي. واش يقولوا لي نقول لهم، واش يسقسيوني نقول لهم، سقسيوني حتى على التروتوار اللي تلاقيت به براجلي عطيته لهم، قلت لهم ها وين تلاقيت به، عديو ساعة ساعة من تم كاش ما تطيحوا. سلعه بنات هاك، سلعه تهبل، ما تلقاوش كيفو في الدنيا. و je pense غير انا لقيتو ديتو، ما كانش تيعي، ما كانش، ما كانش تلقاوه. الله يبارك يا دورة يا دولة. تبراي بصح طولي شوية، قلت لها تبراي بصح طولي شوية. دي وحدة شوية قاعدة تشوف لكم، مازالت العقلية دي، مازالوا يشوفوا فلسطين تتحرر ولا لا؟ وقتاه؟ يا ولا جبت على فلسطين يا اخي normal. ديك الخطرة سينيالاوني واش وصلنا البارح درتها بصحتك. بوتوكس عند clinique de جاسمين، جاسمين esthétique. voilà كملت نحكم الخليق بركة، نروح نعدل وجهي شوية، نعدل خليقتي شوية. لا ما نحبش العنوان. صباح الخير حلوة ما شاء الله، يحلي ايامك من قسنطينه خير الناس. الاخرى شو كيفاه جات، les trous تاعها صغيرين خلاص بس حلوة. en tout cas درت غرايف vraiment غرايفه. ربي يعطيك حساب قلبك. merci beaucoup les filles. من وهر نشوف فيك، مرحبا بيك. Des hamburgers pour ma nièce. Des hamburgers pour ma nièce. Mais j'ai fait ça. C'est trop bon. شوفوا شوفوا جريوات جات. يا يما يما يما، هادي مرقه جريوات تاعي جات تهبل البنات. بس نحطها في الفيسبوك نشوفوها. غرايفي تانا جاو يهبلوا. بنينه ملبيه تسخف، جات مرقه بيضة تجي كيما هك، لا الحم لا والو. الغرايف تاعي ها هما. هادي الاخرى جاتني شوية الواحد تاعها كيماك، ها هما ما شاء الله. نقدر نقلب الكاميرا هنا كيفاه ندير باش نوريلكم. T'as faim mon fils? Tu veux manger quoi? T'aimes bien le courgette? Je sais pas. C'est des légumes, hein. Faut qu'on fait un peu de régime parce que là, on n'arrête pas de grossir. Là, دركا حتى mois de mars، حتى يجينا سيدنا رمضان، تاكلوا غير الخضرة و les légumes. حبسوني من ال fromage و les pâtes والمسخير هذاك الكل حبسوني. الغرايف بالزبده والسكر. Ah, mais ça, c'est pas bon ça. Ah, oui, t'as fait quoi? T'as fait quoi? يا هلا. كيف نقدر؟ وريولي كيف نقدر. قالت لي واحدة oui تقدري، ما نعرفلوش البنات التيك توك. كيف نعرف ندير، كيف نقلب الكاميرا؟ هاني قد نشوف. Maman, va burger. Quoi? Va burger. Il y a des viandes hachées, si vous voulez l'emporter, vas-y. Hein. Il y a la viande hachée, des saucisses. La viande hachée, les saucisses. نبرد قلبي وحدي في الجريوات. وريولي يا البنات كيف نقلب الكاميرا. Tu cliques, attends. Tu cliques deux fois, normalement, sur l'écran. Sur. جاني cœur، درت cœur لروحي. ما تمسخروش بيا. كيف نقلب الكاميرا في التيك توك؟ En bas، هاني en bas، plus. يفهموني وين الفلتر، وين الفلتر؟ الفلتر مع هاي، هاو ال filtre. Oui، هاني رصيت على الفلتر. Mais j'arrive pas. وريو لي البنات، خليني نقرب لكم تشوفوا vraiment، راه قاعد تروح لكم في لقطة تهبل. طفي على الغاز، وريو لي كيف نقلب وجهك خير من الفلتر. والله هاني بلا فلتر، ها بصح هاني نتولها به وجهي، مش هكاكا. تلقاي زوز اسهم، كاين سهم واحد. كان هادي مكتوبة فيها تاع سوارد، كاينه هادي سهم واحد pour envoyer، كاينه باش نكتب effet vocal، musique. كيف نقلب الكاميرا؟ وجهي عادي، وجهي يهبل اخوي، وجهي مرسوم. قالت لك وجهي قاعد يهبل، شو مرسوم؟ وجهي مليح vraiment، متهليه فيه بوتوكس، كلش دايرة كلش، mais vraiment كلش مش مكثره، دايرة botox pour les rides، les trucs entretien. جاو درك دراري انا ولادي. دوري ال portable، دوك ندور كيما قلتي portable وبرك. ها voilà، هام الغرايف تاعي، هاي مرقه جريوات تاعي تهبل، مرقه جريوات بالنعناع ريحتها تسخف. هام الغرايف كيفاه جاو يهبلوا، ها هما. Voilà voilà، اها يعطيني الصحة، كتر خيري، كل جاني يهبل، الغرايف خفيف ريش، شوف كلش خفيف ريشة. شوف voilà. Voilà، بصحتي وبصحتكم، كتر خيركم، يعطيكم الصحة على مشاهدتي لكل. Merci beaucoup، très gentil. ان شاء الله يا ربي نخرج des lives يكونوا يسالوا، يكونوا ناس bien، نبارطاجيو des belles trucs، يعني نسادو منهم الكل ونعطيهم انا تانا هذوك واش نعطيهم. Mais je pense c'est ça، ça sera ça. ظهرت لي و sinon فهموني في ال privé واش ندير بيهم هذوك les fleurs، les cœurs، واش عطيتوني الكل. En tout cas مش محمرين، نحبهم كيما كليفي. Merci beaucoup تاع النواره، merci beaucoup حبيبتي شيماء، شيماء merci pour la fleur، c'est très gentil يا حبيبه. وصفه الغرايف، وصفه الغرايف دوك نكتب اي مكتوب ودوك نبارطاجيها لكم ونحطها لكم. Merci pour le cœur، c'est très gentil، كتر خيركم. En tout cas merci beaucoup، c'est un très bon live. بربي ان شاء الله tout à l'heure ندير لكم live نوريكم واش شريت السنة، دوك نديكم نتوما aussi. نقول لكم دوك نقفل الفيسبوك ونديكم معايا لهيه. ارواحوا تاع الفيسبوك في التيك توك دو غاويناز، راني حنديكم معايا لهيه.